كانت من حقنا. طيب انت حضرتك تعرف ان بسبب الانسحاب اللي اللعيبه بتوعك عملوه تم انسحاب البطوله منهم، يعني سحبت البطوله منهم. وده قانون، طبعا ده قانون في الرياضه وكلنا عارفينه. طيب هل كان يرضيك ويعجبك اللي حصل في المباراة بتاعة المغرب والسنغال؟ هل كان يرضيك اللي حصل اللي الجماهير اللي عملوه في الناس اللي هم حراس الأمن بتوع المغرب لما جيتوا والناس استقبلتكم أحسن استقبال وأكرمتكم، وبالرغم من كده أهنتوهم وبهدلتوهم وذلتوهم، وكان أحد الجماهير كان بيرفع الكرسي وضرب بيه مواطن مغربي يعمل يعني كان من ضمن بتوع الامن اللي كانوا في المدرجات عشان يحميكوا، اسأتوا اليهم بما فيه الكفايه. طالع تتكلم وتقول انكم اتظلمتوا؟ والله العظيم هذا افتراء بين. مفيش حد اتظلم قد المغرب يا جماعه، ما فيش حد اتظلم قد المغرب. وبعدين المغاربه ما كانوش يعرفوا اساسا ان حضراتكم هتنسحبوا، وحضراتكم يعني هتتخاذلوا وهتتراجعوا. وبنفس الوقت يا جماعه ده كان حظهم ونصيبهم، هم يستاهلوا كل الخير، ويستاهلوا البطوله تكون من حظهم ونصيبهم. وكلنا عارفين الكلام ده كويس، علشان اخواتنا المغاربه دولت والله العظيم كفوا ووفوا، واللعيبه كان ادائهم عالمي، ادائهم خيالي وعالمي. وطبعا الجزائر زعلانين جدا جدا، والاعلام الجزائري قهران وزعلان، وبيقول لك على طول احنا بنسمع ان المغرب يعني الكل بيقول ان المغرب بيفوز وبينتصر، والمغرب بياخد البطولات، والبطولات بتكون من حليف حظ المنتخب المغربي. واحنا شايفين ان في كولسة، وشايفين ان في تحكيم، يعني التحكيم في صالح المغرب على طول. والله العظيم انا عمري ما شفت تحكيم في صالح المغرب نهائي، ما كانش في تحكيم في صالح المغرب نهائي. انا عمري ما شفت تحكيم في صالح المغرب، بل بالعكس التحكيم بيبقى ضدهم. والحكم اللي بيبقى في اي مباراة للمغرب بحس انه هو متواطئ مع الفرق المنافسة للمغرب. يعني للدرجات دي انتوا نفسكم بترشوا الحكام اللي بتنافس المغرب، بترشوا الحكام اللي بتنافس اخواتكم المغاربه، علشان يعني تخرجوا يعني بهزيمه المغرب. عاوزين تهزموا، عاوزين تخلوهم مهزومين، عاوزين تخلوهم مكسورين، عاوزين تشوفوا نظرة الخسارة والانكسار في عينيهم يا جزائريين. وده في حد ذاته شيء مرفوض تماما، شيء مرفوض بالمرة، علشان انتم كلكم عالم حقودة وحسودة. وفعلا فعلا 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 صدق اللي قال فليعلم الله مع من حشرنا، يعني فيما معناها يعني ان انتوا جيرة سوء، ان انتم جيرة سوء فعلا فعلا، انتم جيرة سوء بدل ما تنصروهم. يعني ده السنغال لا هم من دينك، ولا هم من دمك، ولا هم جيرانك، ولا هم يقربوا ليك بشيء، ولا يمسوا ليك حتى في الاخوه ولا في العروبه ولا في اي، ما هزوش اي حاجه فيك. لدرجه ان الجزائريين كانوا بيشجعوا السنغاليين، وكانوا بيقولوا يا رب الفوز يحالف السنغال، يا رب ما نشوف المغاربة منتصرين، يا رب ما نشوفهم مكسورين ومذلولين أمام أعيننا. شفتوا يا جماعة كم الغل، وشفتوا كم الحقد، شفتوا يا جماعة قد إيه ربنا بينصر الحق، شفتوا يا جماعة قد إيه ربنا بيحب الناس اللي جواها أبيض وعندهم ضمير في المعاملة زي إخواتنا المغاربة. طبعا هم يستاهلوا اكتر من كده، واقل شيء يقدم ليهم ان رؤساء العالم يجتمعوا باجتماع ويقوموا اللي هم يقدموا لهم كأس افريقيا بنفسهم. ده في حد ذاته فخر وشرف واعتزاز، ده في حد ذاته تكريم، ده في حد ذاته تشريف لاخواتكم المغاربة، اللي ان شاء الله من فوز لفوز ومن بطولة لبطولة. تحيا مصر، يحيا فخامة الملك محمد السادس، تحيا المملكة المغربية الشريفة. بالله عليكم استحلفكم بالله عز وجل اشتركوا في القناة وفعلوا اختكم زر الجرس، وصلوا الفيديو دوت لعدد كبير من الناس، وبالله عليكم فضل وليس امرا طبعا.
صلوا على سيدنا النبي.